ثاني تعدى bien dans des bonnes conditions. طلع نخدم des fois deux quotidiens, des fois نخدم une seule séance. Il y a une charge, c'est logique. Après شغل ال temps هذه ولا باش نحبس, donc نقلع نخدم bien. De toute façon العرق العكسي comme c'est bon signe. زعما كل stage يكون مثلا باش نسالي شوية la capacité physique, نسعى اكثر la cohésion de l'équipe. Pour le moment, tout va bien, il est un stage très bien. Les joueurs sont motivés. كل ان شاء الله نكمل هكا باش نربح ال max les points stage. نشكر يعني انصار شبيبة القبائل يعني لاختياري يعني كلاعب للشهر يعني شهر فبراير. على بالنا يعني هي جائزة رمزية، لكن يعني هذه الجائزة تعطيك يعني دافع معنوي يعني كبير باش تزيد تخدم وتزيد تقدم ان شاء الله اضافه للفريق. Bon هي سهلة يا خو، فريق شبيبة القبائل يعني نقدروا نقولوا افضل فريق يعني في الجزائر من ناحية الالقاب، من ناحية كل شيء. وين اي لاعب يعني في البطولة يتمنى يعني يلعب في هذا الفريق، وهذه هي يعني زعما ما كانش زعما ولا لاعب زعما يكون عنده عرض شبيبة القبائل وما يرفض يعني اللعب في هذا الفريق.